السلام عليكم اصدقائي وصديقاتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بالف خير. اليوم جيت نشارك معاكم كيفاش نصوبوا الحامض مصير، ودابا ان شاء الله نمشيو لكيفاش نصوبوه. بسم الله. باش نوجدوا الحامض مصير كناخذوا هذا الحامض هذا الصغيور، كيف كتشوفوا انا شقيته وما صورت لكمش. هانتوما كتضربوه من هنا ضربه وكتقلبوه وكتضربوا الضربة بالعكس، عكس هذه. شفتوا كيفاش؟ باش ما تقسمش الحامضه. باش نملحو الحامض كنحلوها بحال هكا، كنخوي فيها الملح من هادشي، الملح من هادشي، ونحطها في القرعة. هكذا اصدقائي، وكنستمروا على هذا الشكل هذا حتى كندوزوه كامل. ايوا صافي حبايبي، كيف كتشوفوا درتو في هذه القرعة. صافي غادا نسد عليه السداده مزيان. كيف كتشوفوا هاد السداده عندها الجلدة كتزير مزيان هاد الغطايه هادي. دابا غادي نحطو في واحد البليصه ونخليه حتى غادي يدوز اقل شي شهر، اقل شي، ومن بعد نوريكم النتيجة النهائية ديال الحامض المصير. ها انتم حبايبي الحامض المصير ديالنا وجد، كيجي غزال. نتمنى ان شاء الله انكم تجربوا هاد الطريقة هذه. كيف كتشوفوا كيجي كيشعل واللون ديالو زوين. جربوا هاد الطريقة ما غاديش تندموا. نتلاقى بكم ان شاء الله فيديو جديد. خليتكم على خير، السلام عليكم.